إياس علماي أو يمان باريا فكنت يوم حد من ورثة yeah yeah I know كنت بليجند that's why challenge حج ترى ده أنا ساعد سنح فوتو قال ملا maybe يمان باريا وابا إيه يمانة أنا باريا أو أعتقد هاي المكيل ها من يمانة وابا إيه يمانة اوكي يمانة ويس أبراهام فوركي وابا إيه أبراهام فورك أو ياسو برها ياسو وابا إيه الحمد لله عندها كروسي يا exactly كم كوي كلهم لجيهم ترى ده هنجن حدا خمر تعلقه يا سبرة خمر تعلقه thank you guys peace out bro بس أنا يبقى معك